أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. إن شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. रास्ता छोड़ तुम लोग थोड़ा सा निकल जाएंगे. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون
سيماهم في وجوههم من أثر السجود ये कुर्सी उधर पीछे ले जाओ बेटा, कह रहा मैं तुमको रास्ता छोड़ दो, डिस्टर्ब होगा, पीछे ले जाओ पीछे। ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. ما شاء الله.